exemple, Enouch Mahmoud, la nouvelle AdWash. J'estime que notre machine à laver répond aux critères. Donc, mon point faible pour cette machine, c'est aussi sa technologie de pointe. La machine à laver, pour moi, c'est un outil de travail parce que je prends des photos et je dois prendre soin de mon style, de mes bébés, etc. Donc, كيحكيوا لي عليها من الأول أكثر حاجة الكريتير معناتها l'option révolutionnaire. نقول révolutionnaire على خاطر ما لقيتهاش في d'autres machines à laver هي la porte supplémentaire تخدم وتنجم تحط فيها une pièce نسيتها. J'imagine que الناس الكل تحط بوز exactement وهي en marche تحط بوز تنجم تحل زيت porte supplémentaire. قلت لهم جيماجين الناس الكل راهو نهار باش يلموا الناس الكل نسال نحكي على النساء ما نعرفش حتى رجال توا ولاو يسمعوا حاجهم يعملوا برشا حاجات طون ميو دونك il y a toujours les chaussettes هكا كي تخان نسيتهم ولا قطعه عندك تحب تغسلها باليد تحب تكمل توصلها في تتغسل في الماشين لافي دونك سيت بورت سوبليمونتير جوست تنزل على البوز وهي تخدم الماشين دونك تحل سيت بورت سوبليمونتير تزيد القطعه اللي انت نسيتها ما حطيتهاش وهي ديجا الماشين لافي اون مارش. Donc, j'imagine cette option vraiment تعاوني برشا تعاون برشا خاطر شكون ما نساش حاجه من بعض ولات الماشين لافي. Entre temps نحب نحكي لكم حكايه صغيره. كل صغير عنده العميل نتاعو، كل صغير عنده الفانتازم نتاعو والحاجه اللي فريمون يحب يعملها وبيزار على الاخر. Et ben moi l'aîné c'était Spider-Man. ما تحب تنجم البال ونتحب pour elle c'était un truc salut. C'était un truc qu'elle voulait absolument faire. الصغيرة اللي مهبولة تشوفها كيف ما ديال نتاع لي شتروف دونك تحب تدخل للداخل وتحب تعيش غادي. Et le plus dangereux que وقت اللي تبدا لا ماشين لافي elle est en marche بنتي ماذا بيها تدخل يدها et carrément تجبد حوايج. Bon c'est pas possible mais là il y a une trappe mais cette trappe là faut que تعرفوا à 50 degrés déjà comme un verrouillage automatique ici du coup on peut pas ouvrir la trappe. Autre chose, la sécurité pour enfants, et là l'image donc il y a 3 secondes et ça se verrouille où il n'y a plus de danger pour vos enfants. Il y a d'autres dangers, bien évidemment, du rouge à lèvres sur les murs, mais ça c'est gérable, il n'y a pas de souci. D'accord, donc le verrouillage pour enfants, c'est pour la porte supplémentaire aussi. Pour la porte supplémentaire, justement. Pour la porte, le tambour ou pour la porte supplémentaire. D'accord, elle a l'option اللي عجبتني برشا اللي هي عندك une application sur la Smart Check, donc une application sur vos téléphones, vos smartphones اللي تنجم كي تحط لك un code d'erreur تنجم تسنابي تنجم هي تحط لك شنو تعمل لك ديagnostic. Exactement, خاطر جو بونس الناس الكل ما عادش يقراو الكتاب كي يشريو حاجه جديده ولا un peu c'est compliqué c'est compliqué du coup exactement تسنابي لو كود ديرور اللي تعطيه لك الماشين لافي وهي avec l'application تقول لك وين المشكل وشنو باش نجم نصلحوه. انت عندك ميزافونتور مع الحكايه هذه. اي على خاطر بون الماشين لافي نتاعي الاولانيه بدلتها تو سامبلومون على خاطر فاتت نصلح. وفي اش نعمل كل ما يجي يعطيني ديagnostic يعدي عليها طبيب على خاطر هو يجي يعدي عليها يقول لي خذيتها على جنب اليمين وبعد على وهي فما حتى شيء فينالمون سيتي ان بيبان دو ريان دو تو اي دو كو تالمون صرفت عليها وهي ما تصلحتش كيف يخلص كل كونسلتاسيون يخلص كل كونسلتاسيون au vrai sens du mot معناتها دونك بدلت انا الماشين لافي نتاعي وفي السمارت تشيك اون نورا با سو بروبليم دونك دو كو باش تعيط للصالح نتاعك تقول له خويا جابها لي ساره ولا جافيه صالحها قدامي تراه دونك ça réduit énormément de problèmes. كيما قالت ريما توا احنا on prend trop soin de nos vêtements et donc cette femme appareil فيه تكنولوجي اللي حكينا عليها وفهموا هنا بالكدا اسمها ايكو بوك. ايكو ما صعبش عليهم خاطر الناس لي مو تكنيك ما باش نحكي لكم حكايه تري تري سامبل. ما نحبوش حوايج نتفتفت دونك دو كل ما تحط الماشين لافي لا بروميير فوا نعمل فالفول تعمل الغازوار لا دوزيام غازوار تروازيام غازوار لا كاتريام شي ولي مالو براتيكمون ترونسبارون ما يخرج كاين في السهريه دونك سي با انتريسون. هوني الماشين لافي نتاعنا ما تعملش الفلفوله وتنفصل لكم من بعد علاش
حاجه اخرى ميزه بار سا l'économie d'eau كيفاش l'économie d'eau تعمل برشا كشكوشه وفما اكسبيريونس نجموا تعملوها حتى انتم في دياركم حطوا نقطه ماء والكشكوشه نتاع الرغوه vous allez voir que الكشكوشه هذيك الرغوه elle pénètre plus rapidement معناتها في التيسيو et donc elle fait pénétrer le produit plus rapidement وتنظف فيه الماء اللي يغلي هو يتوي لي بكتيريا معناتها مش à 40 degrés ça sert absolument à rien بالعكس énergie زايده وفلوس زايده هكا. Donc c'est un investissement à long terme على خاطر باش تربح في الماء باش تربح في الايكونومي والكاليتي نتاع الحوايج اللي انا فريمون البوان هذا جنسيست عليه خاطر ساعات سماريب الحوايج باش يتشلفوا اسكو الكولور نتاع الحوايج توصلوا على بعضهم والا يتفلفلوا كاريمون معناتها فما جوستومون يوصلوا على بعضهم السخانه اكزاكتومون دونك اباس تمبيراتور ما يوصلوش على بعضهم اي لا باش نحكي على حاجه انا كي نعرف سوفون اللي ساعات نخرج الحوايج من الماشينه لافيت ساعات نقعد ندخل يدي في الطنبور باش نشوف نسيت شي حاجه على خاطر حوايج صغار اون جينيرال يبداو صغار اسكو نسيت حاجه في الماشينه اللي ولا نعدي يدي في الطنبور دونك نحس اللي فما دي بوانت ان بو هكا كي بيك حاجات تحرش معناتها في وسط وهما اللي قطعوا الحوايج اكزاكتومون افيك سو طنبور لا اللي هي لا تكنولوجي تسمى دايما درام اكزاكتومون هاني حطيتها صحيحه دونك تعدي يدك على الطنبور تلقاها السيرفاس تاع الطنبور ليز دوكو ان نابيم با لي فيتمون والكاليتي نتاع الحوايج تقعد على خاطر ما عندكش هكا سيرفاس الحرشه اللي هي تنجم تقطع ولا تهلك الحوايج. بيني ما نتو فما حاجه نحب نحكي معها مش باش ندور عليكم برشا انت اريزون دو قداش بدا التليفون تاعك؟ التليفون كل عام كل ما يطلع تليفون فريمون وقداش من مره تبدل الماشينه لافي؟ C'est un investissement نحسو à long terme. Donc عملت ستاتيستيك نتاعي معناتها بين صحابي ما فامي لونتوراج نتاعي لقيت اللي اون موين مينيموم اون شونج سا ماشين لافي كل 5 سنين. كل 5 سنين لازمك تبدل الماشين لافي تاعك. Donc du coup pour le prix d'un smartphone tu peux avoir une machine à laver qui dure dans le temps parce qu'elle est dotée d'un moteur digital converter. يدخل عليهم التاع سامسونج ça fait chic على الاخر بس كي العاده جو لي سامبليفي لي شوز شكون منا ما سمعش في دارو وقت اللي الماشين اللي تاعو تبدا تخدم ان بوغي اسورتيسون معناتها surtout في l'essorage. Voilà, et je suis habituée au bricolage et c'est pire que ça, c'est tellement fort. On peut avoir votre attention s'il vous plaît? Can we have your attention please? Voilà. D'accord. Donc le digital converter ما يخليش الماشين اللي تعمل برشا حس. Et du coup, ça fait moins de stress. Ça fait beaucoup moins de stress pour nous. On est déjà assez stressé dans la tête, donc حاجة أخرى le moteur هذايا fait économiser de l'énergie. معناتها كنا نعرفوا فترة الضوء معناتها الضوء elle pèse vraiment elle pèse. وني الموتور هذايا باش يعاوننا باش نعملوا ايكونومي في الضوء et c'est très important. حاجة أخرى اللي هو الطنبور في التكنولوجيا هذه الموتور ليس الطنبور دوكو لي بيس اللي سكين بعضهم الدورابيلتي نتاعهم أقوى معناتها يوليو يشدوا أكثر. Le design, évidemment. احنا قلنا نبدلوا الماشين لافي نتاعنا à raison de 5 ans minimum, vraiment minimum. الموتور هذايا عنده جارانتي تاع 10 سنين. معناتها باش تبدل الماشين لافي نتاعك مش على خاطرها قديمه ومش على خاطرها ما عادش تخدم على خاطر انت كيما تبدل السمارت فون نتاعك tu as besoin باش تبدل الماشين لافي خاطر خرجت واحدة من بعدها فيها تكنولوجي ما أحسن وما خير. Donc voilà, et là je suis tombée sous le charme, je vais avoir mon hand wash. Donc tout est dit, on passe la parole à Céline.